جول. توحشتكم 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 توحشتكم. عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو هذا مهم برشا للناس اللي تقول ال programmation صعيبة. اخي حججني، اعطيني مثال اللي ال programmation صعيب. ترى ال programmation للناس القويين برشا والناس المهفين برشا والناس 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 والناس، c'est pas vrai. يعني انت تتفرج فيا وتعرف ان ال programmation صعيبة ومن الناس اللي تخمم ان ال programmation صعيبة، فالفيديو هذا ليك. مش صحيح. كان جات ال programmation هكا راهو ما توصلش عزوزه في العمر 81 développer des applications يا ناس. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله ما أعرف غير منك دلوقتي يا أبو حميد. فما سيدة يابانية اسمها ماساكو واكاياما. نعم يا أختي. هذه عملت تطبيق في وهي عمرها 81 سنة. تعرف وقتاش بدات تتعلم في ال programmation؟ بدات تستعمل في ال PC اول حاجة وهي عمرها 60. قامت باطلاقه في منصة ال iOS. نقول لك ال programmation صعيبة. علاش ال programmation صعيبة بالنسبة لي؟ خاطر هو اصلا مش مغروم بال programmation، هذا اول سبب. عائلته قالوا له ال domaine هيك محلاه، ادخل فيه، vas-y برا اقرا وتعلم وتوصل لل domaine هذاك و développer و bla bla bla، وهو تلقاه داخل لل domaine هيك غصبا. مثلا نعطيك حكاية simple على الاخر. انا فاهم الاولانية لما هتقول لي الثانية اللي هي déjà في حياتنا اليومية. تلقاه يحب Java ويحب يتعلم ال Java، paf يجي publication ولا article ويقول لك في السوق تو طالبين كذا وكذا وكذا. يا اخي اش علينا في ال Java، نحن نتعلموا خشوخ، نتعلموا Python، نتعلموا PHP، نتعلموا اللي نحبوا نحن، وش علينا من ال Java؟ مش طالبينها فلوس نتاعها برشا، ال langage اللي طالع جديد تو طالبين في سوق الشغل. اول حاجة لازمك تحب الحاجة اللي انت تعمل فيها، لازمك تحب ال domaine اللي انت فيه، لازمك تعشق ال domaine اللي انت فيه، مش تحبه هكا هو. واهم حاجة اسال روحك علاش تحب تتعلم مثلا Java ومش ال Python، علاش اخترت ال Java على ال Python، علاش خيرت ال Python على ال Java. حل الحكاية، حل الحكاية، اعرف انت l'objectif نتاعك شنو وشنو هما اللوازم اللي يخليوك، الحاجات اللي لازمين في حياتك باش يخليوك توصل للمبتغى نتاعك، توصل للمجال اللي انت تحب توصل. ما تعقدوهاش ال programmation راهي سهلة برشا. اليوم ما عادش تسالوني وين نمشي وين نجي، موبيل ولا ويب، اختار انت الثنية اللي تحب عليها ولوج وحدك. الموبيل شنو يستحق باش نتعلم له، والويب شنو يستحق له باش نتعلم. voilà هكا وصلنا لاخر الفيديو، ما عليك نقول لكم نتقابلوا في الفيديو جديد. نحبكم برشا، نبوسكم برشا، allez à très bientôt، bye bye.